فين نصيب انا هذا؟ غير يقول لك dictionnaire هو ما كاينش. المنشار هو la scie، بصح تمشي رسم هو ما كانش synonyme. شحال هذا كاع ماشي dictionnaire كاع. لا العظيم لازم تكون في خاطر حاجة يبغي يهدرها. par exemple نسمع الأخبار ونشوف ونطلع ونهود ونبحث، بصح لما نفرغ خصني، لما نفرغ خصني نمد. ما نبغيش انايا نحتكر السلعة. انا انجع داري كامل فيه فايجة صغيرة، ما كانش اللي ما يفوتش. انا كون كون راقدة وتفوت عليا ناموسة نقول لك الى ديزل ولا essence، فما بالك الجيران والحومة. والخبر عندي، السلعة كاينة. normalement بنادم نعيط نورا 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 هي وليدي. الجارة الجارة الو، الحاجة جاتك. غير شوف، غير جري وخطاك الشي. هاني نستناك، هاني نستنى بنتي. هذا هكذا جوده ولا بناقص تاعها. خش بنادم يحتكر، بنادم عنده حاجة شافها ولا يهدر. اش عائشة عائشة. واه جاية، واش كاين تاني؟ حلي الباب، هذه غير نورة جاتنا، حلي لها. صح دخلي، صباح الخير. صباح الخير، دخلي تعرفي كما نورة. صباح الخير الحاجة. صبحتي؟ لا حظك بنتي، راك مغاية مليحة شوية. كي راك بنتي؟ عيطتي لي طبيتي وما قلت جيت نجري شي. عييت صابرة، عييت نخبي، عييت نكتم، لا اله الا الله، خبر ما دايرش. كاين جديد؟ كي العادة ما نصبرش. الداخل شغل وصل عندي اختي واحد البيت شعري يقول لك: اذا ضاق صدر المرء عن سر نفسه فصدر الذي يستودع السر اضيقه. c'est pour ça اللي ما صبرتش وانا حاجة فيا. نورا بنتي ما نحتكرش، نبغي تبادل سلع، import export، ما نبغيش غير l'import وما نبغيش عاوتاني غير l'export، خاطر يضر انايا الاقتصاد نتاع قلبي يندم. باينة حرقاتك في قلبك ما قدرتيش تقارعي. ميزك ميزك على من؟ تعرفيني ما ندش عليك، انت ثاني ما تدسيش عليا. قولي لي شكاين بكري كاش جديد باينة. على خيتنا هذا سكانير شباب هذا. خبريني خبريني راني مقلقة، خبريني. خينا راجلها costume وال valise diplomatique. ايه صباح عند الباب تاع l'auto حتى يدير يعاود يدير ميش له يشوف يبقى يرجف. قاري والا هو وياك. انا قالوا لي قاري، والدبلوم اللي دايه حتى واحد ما دا الدبلوم كيفاه. هو بصح الدبلوم تاعه حوجت عليه هنا في ال dictionnaire حتى هو ما صبتهش، ما كاينش. يا نقول لك الدبلوم تاعه شنو هو ولا لا؟ شو انا؟ انا عندي فوتوكوبي تاعه. وريني تشوف الحاجة. شيكا هذا هو قراطو. واه يتعنها يعطيها دقة، يعرف بين المشية والمجية، l'aller وال retour، فيراجة يدورهم بها ما شاء الله. زعما صنايعي فيها كل شيء، هذه فيها حتى الاتصال الشيكي ولا شيكي فيها. يدي ويضتي حسبة يا حسرة خلعنا ما حي شوية بالخلايع. وحاجة أخرى شايلة الحاجة ميزك شكون عاود؟ ما تقوليليش مرتو. ما تعاش ما تعيبش المشاكل ما شفت فيها داك اللوح اللي يكون نادي ومعمر بالمعيز. شكون؟ يا ولا داك l'immigré اللي عايش في l'Europe. عاوديها. اللي عايش في l'Europe هذاك l'immigré. ايه شحال عندها من عام؟ على حسب ما نعرف انا 8 سنين 7 سنين عنده ما جاش. يا هذاك راه في واحد البلاد، وهذيك البلاد فيها المجاعة وتافت لهم في الخبز نتاع النهار، والحالة نتاعه مسكين ولا الضلوع نتاعه تلعب عليهم الشانتي. شكون اللي شافها الحاجة؟ سبحان الله العظيم، دايما نبغي نقول لك وننسى. على بالك باللي انتيا تنجم تقول باللي ويكيليكس. انا عارفه شكون جوجل. اما اللي نقول لك حاجة، انا تاني جايبت لك واحد الخبر للشباب. الله يرضي عليك. وحده ما كسباتهاش من غيري انايا. بعيد ولا قريب؟ لا غير في ديك الدار. الله يسترك. واه. سمعي مليح ونقي ودنك، راكي باغي تعرفي. خير ان شاء الله. عندها بنتها. عندهم بنت وحده واحدة. عندهم غير بنت وحده واه. ماشي متزوجة، ملكه هذيك. واه ملكه، هذوك اللي راهم رايحين جايين. الخطابة جاو لبنتي، بنتي صغيرة ما تزوجهاش، جاني متزوج ما نمدهاش، مازال راهي تقرا. على بالكي شكون هذوك الحاجة ولا ما على بالكيش؟ شكون؟ هذاك الويسي راه رايح جاي عليها. ربعه تاع الخطابة، ربعه رجال، اللي يجيب لها الكبش، اللي يجيب لها الصيغة، اللي يدير لها الفراش، اللي يدير لها الشهرة. سلسلتهم كيما الدجاج، صددهم، راهي حاصله مع الشراعات. صاي فهمت. كما نقولوا هادي ما بنتهم مديوره باش تريش. هاي ريشتهم ذهب، ارفطان، كباكو، دراهم، خواتم. واه spécialité هادي مليحة، هادي غابت لي. مصيبة استاذه، مصيبة. اني خمم هذا الراس واسم غادي لا اله الا الله. ما تقولي ليش راسك ضرك من الخبر؟ لا من شبع شيء شبع عليه. اش بك؟ ظهري الحاجة، ظهري. مالك؟ طافي راني في يومين عمري راهي بغيت تخرج، الوجع الوجع الوجع. شوفي لا وقفت ما نقدر نقعد، ولا قعدت ما نقدر نوقف. ظهري ظهري ظهري. c'est pas grave، كاع فهمناش. لا هي بنادم كي يكون يحضر في الناس ظهرهم يوجعهم. انتي راه عندك ال renvoi d'appel. ياك renvoi d'appel. كي شغل كي تهضري في الناس راه يمشي l'appel يعاود يولي لك ظهرك يوجعك. c'est pas grave، انا تي يومين يا 15 يوم وانا يا باش الليل كامل مع الكلاب في المنامات des cauchemars. بغيت هاشم، هذا بيتبول، هذا روتفايلر، هذا بولبوك، berger منا يجري. انا شكون عشانك؟ ما يغفر لنا وصاي. اما اللي نقول لك حاجة، راسك دارك، رقدي باش تلومي الكلاب ايا ومن بعد. يا خيري انا. هذا اللي يحشم ما عندكش. علاش؟ شي درت لك ثانية؟ حاجة ماما هاوي يودينا على الشيطان. ما تحشمش. اوه استغفر الله الغفور الرحيم. لا لا ما راكش عاجبني. علاه؟ مش عاجبني على خاطر ولات فيك واحد الطبيعة منين تضرب 2:30 3 عاد تجي داخل للدار. ليه ما كان امك هنا بالجوع، ما كان اختك تفطر، دايما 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 كل واحد وبحده. حرام عليك. باغي نسقسيك، شراكي دايرة فطور؟ بالكوكس. ايوا انا ناكل كل يوم بركوكس، انا وليت نشوف les cauchemars انا بالبركوكس هذا. اما نعلي الشيطان راني نوم واحد منامات bizarres. يا ماشي هذا بركوكس، ماشي كما اللي فاتوا. هذا راه فيه اللوبيا، الحمص، فيه الجلبه، فيه اللبس، الجروديه، فيه كل شيء. هذا موزايك فوسي فوساء. تسمى بركوكس 4 saisons هذا. روح للانترنت وطابي www.بركوكس.دعوة الخير ورد لي الخبر. ما انا فطرت في عرس. واه عرس واه. الى لا الفيلم ال générique بدا يطلع. العرس كيفاش صاحبك؟ لا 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 هذه غير هكا clandestin، صدمت على الله، ما نعرفهم ما يعرفوني غير. هاو سبحان الله العظيم. هاو دروك انا ما الله غالب، انا من تال ضرتني الماكلة هنايا، قلت اليوم نحوس على كاش قيطون. اللي فيه جنازه ولا عرس. المهم ندخل دروك، قولي لي انت كيفاش دخلت؟ ايوه. الحاجة تعرفي باللي حنا كاين ثلاث اسماوات معروفين في هنا عندنا في بلادنا. محمد، هواري، بومدين. هادو ثلاثة يعرفوهم كاع. معروفين. كاع يسموا ولادهم بومدين ولا محمد ولا هواري. انا بالدخله سمرت، شفت، سقسيت، قلت السلام عليكم، محمد راه هنا؟ قالوا لي لا، مشى غير دروك. وبومدين؟ قالوا لي لا، مشى تاني. صح الهواري راه هنا؟ قالوا لي راه الفوق في السطح. قلت لهم نطلع نشوفه، راه عارضني، راه مسحقني. مشيت طلعت، انا غير طلعت من ريحت وما حطوا الفطور وانا بديت. سبحان الله العظيم، ما كاش لديها فيا. شيء لا يدخل العقل. انسان ولدي امين في دار ما يعرفهم ما يعرفوه، قاعد وياكل وكليت. هادي شحال ما خلعتنيش بالجديد. ما قلت لك راني انتقل بالجديد. الله يسترك. اي ابدي. لا انت بدي. لا انت بدي. الاولوية priorité، هذا الوترك على من انت تفوت. كي تجيب المنشار ولدي جبت تعطيه. كي شغل يعيطوا لها ارتخاء العضلات. نحس باللي يعيطوا لها بالفرنسيس le délire. بنادم يطلع واحد الراحة تنزل عليه كي نفرغ ولا يفرغوا كي منشر. المنشار يا لا تشوف يا درا اللحم اللي حطوه لكم. كي والو شاف congelé وبالك انت عندنا عجة. ماشي. سبحان الله العظيم. البرقوق هما ليهم ال positif وحنا لينا ال négatif. الله يستر. غير المرقه. سلاطه. تسمع هذا الفطور يعيطوا له نويت. ايوا وكل. غير تخيل برك. بالك مساكين ما عندهمش. ما مساكين لا، مال المال عندهم دراهم. سبحان الله العظيم. دائما نقولهم امين كي منشار كي شغل يتفنن. ربي يخليك. تعجبني اللي كيما نقولوا عندك الفصاحة تاع اللسان ملي تكون تهدر في الناس. تربيتك امي، ما تربيتك. امين ولدي. انك فائز. شكرا. ونقول لك باللي تجتهد حسن جدا وعندك مستقبل مليح ان شاء الله بربي. تمشي بعيد في التمنشار. الحفيظه جبت ولا ما جبتش حفيظة؟ لا لا ما حفظتش. راك غير الدور. لا حفظت في العرس. تما على حسابك الدبلوم تديه من دار العرس. راح تفتش روحك ولا تحفظ تشوف. صح. اش قاعد هاد العمل عندك الباك؟ صح. الرخ ثاني ماشي مليح. اش بك تباني لي مدبالة وجهك مالك هاك فلو؟ ياك مالك؟ ما ماليش، راني غاية. راه عجبك الحال ما كي من هكا، راه عاجبك؟ ها؟ من الصباح ملي تولي وانت تقطعي وانت تقطعي، ما خليتي جاره، ما خليتي الصلاح، ما خليتي صاحبتي، ما خليتي خالتي، كاع قطعتي فيهم. غادي كاش نهار ما واش كاع نجي غافرون على بالك، حتى واحد ما غادي يجي عندنا للدار على جالك. اخ نهارك ليا انا راني نمشي لعندهم، راني ندخل لديار الناس ونطبطب ونحلوا لي الباب وندخل ونشوف. راه كاين مراسلون، كاين شهود عيان، كاين ناس يوصلوا، كاين تليفون. اخبار تختار كي باش ما كان ماشي ماني مشيت عند واحد انايا ودابا كيما هذا. انا اش درت لهم؟ انا نتوشيهم، انا اديهم، انا غير نهضر عليهم. هذا سموه تقطاع، ما سموهش هضره. تقطاع هذا، حرام عليك. استغفر الله الغفور الرحيم. ما ينعلك الشيطان. الله ينعله ويغزيه. يا ربي تغفر لنا، ما يجعلهم يسمحوا لي. ما بنتي ما يجعلهم يسمحوا لي. تعيا تعيا هذا ماشي أدان. ما راه يأذن لا؟ أدان والله أدان. أنا يبان لي بنتي غير نوضي ديري لي شوية تاع الماء يسخن. أي صح. ما ينعلك الشيطان. الموت راه غير فد الفد، الموت راه غير فد الفد، ما تعرف لا صغير ولا صغير كبير ولا صحيح ولا مريض. يا ربي تقبض العمر من الصورة والله يغفر لنا. روح بنتي ديري شوية ما نروح. هي هذا وين راكي تحضري هذا مليحة هكا خير. بالصحة بنتي والله بالصحة. صح. وليداتنا راهم يكاكيونا. بصح مشيتي ما انتي شكون يأدلك؟ ما يأدلك الا خلقك. عمل حسبه.